السلام عليكم. الفضاء واسع جدا ويضم مليارات النجوم، ولكن ليست كل هذه النجوم أجساما غازية ومحترقة مثل شمسنا، فهنالك أنواع أخرى ربما تكون نادرة مقارنة بالنجوم العادية، وبالتأكيد فإحداها النجوم المغناطيسية. النجوم المغناطيسية هي نوع ثقيل جدا وخاص من النجوم النيوترونية، وهذا النوع سنأتي له في حلقة أخرى. ولذلك فإنه على الرغم من حجمها الصغير جدا، بحيث يمكن القول أن قطرها هو عرض مدينة صغيرة فقط من 20 إلى 30 كيلومتر، فإنها كثيفة للغاية، لدرجة أن ملعقة شاي منها تزن ما يساوي جبلا ضخما أو 100 مليون طن. ويحدث هذا النوع من التكثف الهائل بسبب قوى الضغط الشديدة على نواة النجوم العملاقة. فنحن نعرف أن معظم مساحة الذرة تتكون من فراغ، بحيث لو تخيلنا أن الذرة هي قاعة ضخمة، فإن النواة ستكون بحجم حبة رمل في المنتصف، وسوف تدور الإلكترونات على الجدران. ومع الانضغاط الشديد أثناء عملية التحام النجوم معا، تقترب الإلكترونات من النواة، فيصغر حجم الذرة، ومعها يصغر حجم النجم، بينما لا يزال محتفظا بكتلته. ظهر الحدث الأول الذي نشأ من نجم مغناطيسي في عام 1979، على الرغم من أن علماء الفلك في ذلك الوقت لم يحددوا النشاط على أنه ينتمي إلى جسم فضائي جديد. حدث ذلك عندما لاحظت مركبتان فضائيتان روسيتان فجأة انفجارا هائلا لإشعاع جاما في أجهزة الكشف الخاصة بهما، وارتفعت القراءات على كلا المسبارين من 100 وحدة في الثانية إلى أكثر من 200 ألف وحدة في جزء من ملي ثانية، وكان هذا أكثر 100 مرة من طاقة أي انفجار لأشعة جاما خارج المجموعة الشمسية تم اكتشافه مسبقا. عندما تعقب علماء الفلك المكان الذي نشأ فيه الانفجار، كان يتوافق مع موقع مستعر أعظم معروف في سحابة ماجلان الكبيرة. الشيء الذي ولد هذه الموجة الضخمة من أشعة جاما كرر الحدث منذ ذلك الحين، ولم يعرف أحد السبب الدقيق للحدث في عام 1979. لم يكن حتى عام 2008 عندما اكتشف علماء الفلك نجما نيوترونيا يتصرف مثل النجم النابض، وينبعث منه رشقات نارية تعمل بالطاقة المغناطيسية. أكد هذا الحدث أن النجوم المغناطيسية هي نوع نادر من النجوم النيوترونية، ولا يوجد سوى 31 نجما مغناطيسيا مؤكدا حتى عام 2020 من بين حوالي 3000 نجم نيوتروني معروف، وهذا مؤشر على ندرتها. وبغض النظر عن المجالات المغناطيسية لهذه النجوم فائقة القوة، تقوم هذه النجوم أيضا بإطلاق كميات هائلة من الطاقة في شكل الأشعة السينية وانفجارات أشعة جاما، وتتوهج توهجا شديدا جدا، لذلك فهي مرتبطة بالأحداث المتطرفة في الكون. تنشئ تلك النجوم مجالا مغناطيسيا قويا للغاية، فيتسبب في انطلاق كم مهول من الإشعاع الكهرومغناطيسي يصل لدرجة أن تطلق بعض النجوم المغناطيسية في ثانية واحدة ما تطلقه الشمس في مليون سنة. كمثال على السلوك المتطرف لهذه النجوم، في عام 2004 أدى توهج على سطح نجم مغناطيسي إلى ضغط المجال المغناطيسي للأرض
من مسافة 50,000 سنة ضوئية. وهذا مثال واحد فقط كيف أن هذا النجم الصغير يمكن أن يولد طاقة كافية للتأثير على الآخرين على هذه المسافة الشاسعة. على الرغم من عدم معرفة كل شيء تماما عن النجوم المغناطيسية، فإن المجال المغناطيسي لهذه النجوم أقوى 1000 مرة من النجوم النيوترونية العادية التي تقيس مليون مليار غاوس، وهذه هي وحدة قياس في المغناطيسية الكهربائية. أو نستطيع القول بأن النجوم المغناطيسية تعادل قوتها المغناطيسية حوالي 100,000 تريليون من مغناطيس الثلاجة. لا يعرف علماء الفيزياء الفلكية حتى الآن بالضبط كيف يولد نجم مغناطيسي مجاله المغناطيسي الهائل، فقد يكون المجال المغناطيسي للنجم المغناطيسي ناتجا عن باطن النجم النيوتروني الذي يتكون من نيوترونات وكواركات وحالات غريبة من المادة، ويشكل مائعا فائق التوصيل فيولد مجالا مغناطيسيا هائلا. أو ببساطة قد يكون الحقل المغناطيسي في الأصل من النجم الأصلي، فهذا النوع من النجوم أتى من نجم كبير قبل أن يصبح نجما نيوتروني ثم مغناطيسي، فربما كان الحقل المغناطيسي لذلك النجم قويا بشكل غير عادي. هنالك عدد قليل من النجوم المغناطيسية تكون نجوما نابضة أيضا، والنجوم النابضة نجوم يتغير لمعانها وتألقها باستمرار وتدور حول نفسها وتكمل دورة كاملة بسرعات مهولة تصل من أجزاء للثانية إلى 3 ثوان فقط. في مارس من عام 2020 اكتشف علماء الفلك أصغر نجم مغناطيسي، ويقع بعد حوالي 21,000 سنة ضوئية من الأرض، وهو أصغر نجم مغناطيسي معروف بعمر 500 عام فقط. لكن الصغر عمره ليس الجانب الفريد الوحيد له، فهو لجانب عمره الصغير أيضا أسرع نجم مغناطيسي بدورانه، حيث يدور مرة واحدة كل 1.4 ثانية. وهذا كان النجم المغناطيسي، وكلما اكتشفنا أكثر كلما ظهر لنا شيء آخر أعجب من الذي قبله. وبالنسبة للنجوم النيوترونية فسوف نأتي لها في يوم آخر إن شاء الله، وأراكم في الفيديو القادم.